وقيد الإفراد فتعريف ده كلمة كده مفردين مفردان مفردون ولي راغله ده ولي راغله وقيد ده إفراد قيد كم نفرد لفظ موزعان لمعنى المفرد لإخراج المركبات شده كلمين مفرد مركبات يا لفظ مفرد يا معنى مفردين تيسر سوق ويستوى ما فقال الإخراج بشارة مركبات هو ولا مركبات كيف هذا لفظ مفرد يا معنى مفرد هو كده كده يا إذا لفظ صفات جوړ لفظ مفرد كده معناه طبعا هذا قال الإخراج بشارة والإخراج كم من المركبات مطلقا أو سواء كانت كلامية كمركبات تامة أو غير كلامية كمركبات غير تامة فيخرج في وزن حاجة وزن استراجة شهر كده بلاك هاشو هو تبديسة كم ده سو الرجل قائمة أو بسريون وأمثالها لك رجلان مسلمان مسلمون تكون نواب ولي وزن بخبر من الكوكوات وزن بخبر من الكوكوات لا قائمة الرجل أو قائمة أو بسريون ورا أنت وصل ليوترش الرجل قال إفلام بطاريق ثلاث كده الرجل قال مذكر من بني آدم يتجاوز من حد الصغر إلى حد الكبر ودي ثلاث كده وجوز ثلاث وجوز معناه كده مفرد مركب ده هو ها قائم زاد له قيام أو تا ده وحدة ثلاث كده وجوز ثلاث وجوز معناه ملكي وبسريون ده كله أمثالها لك رجلان ده أمثاله يا مسلمون وشبه هو التسنية وهو الجميع التسنية جميع ثلاثة أو ده مسلمون فساد من له الإسلام ثلاثة وجوز لفظ ثلاثة وجوز ما نوربه أو بخبلوي مما يدل جزء اللفظ منه على جزء المعنى ثلاثة جزء لفظ ثلاثة وجزء معنى ملكي ده يخرج ذات موات وده كلمين ده كلمة نشوة تقي مفردين تقول يسلم بس ده هو ايه ده حالانك منها شويه جاءني الرجل رأيت قائمة أو بسريون كيان نسبتية لك جاءني بسريون ده مفردنا لكلمة وكلمة أنا كستاب كلمة يجي مفردين دي دوسة تجوز دلات جوز معنى من الكي مش الكي ده واضح أو ده وطن بكاتي ندي وبكاتي كده مفردات كلمين ولكنه وصل لدي جواب درست لكنه وصل لدي سؤال جواب وين ودي سكابة تلك ده يو كلمة بصورة بحرف جدا كما ده أول كالإفلام ده الإفلام حرفي الإفلام ده كده ولكن يا الإفلام اسمه ده الإفلام حرفي ده هو بسيط عشان كل كلمة ده ما المثال سهل هاي مطلوب بتاع حرف لك خافوا بيسنون إياه نسبتيا لحرف لك أو أمثالها لك التسنية والجمع كده أو ألف التسنية يا واو الجمع لحرف لك هنا ده طول شيء ده أقل شيء ده هو دي شدة امتزاج ده وجهنا ده كلمة سرجي الإفلام شو كلمة داخل شيء ده مستقل كلمة الإفلام ليس ده شديد شدة امتزاج ده وجد الشوق لكن ده زيتون زاد ده زيتون زاد ده كلمة جزء ده الإفلام كده يا بسريون ده يا ده قائمتون ده شوشوار ده نفس كلمة جزء ده مستقل كلمة أو ده سد وزنا ده شدة امتزاج ده وجد شدة امتزاج زي كلمة إيه رجع زيت القانون كده تركيب ده زيد وقانون جدا زي ولا شيء جنبه هو الافلام ده رجل جدا ولا شيء السوق يواجب بالمدخولين او قائمون او زيد قائمون زيد غير جدا وقائمون جدا الافلام سوق جدا كل شيء ده يا نسبتيه بسهوله سوق جدا كل شيء ده قائمتون كده تا طبعا بديك الشدة امتزاج
شدة امتزاج لو جنان ده شيء شو لك ده نفس كلمة جوز شيء لك ده زيد ده أساسا ده شيء وش ولكنه يعد لشدة الامتزاج لفظة واحدة ووجب بإعراب المعرفة كنا بدي دوج ذلك لا شو شو ده زان كلمة نشوى بدي وجه ده بحكم بتشارج ويبدو بدينا خلاص بقيات يو يتعرف قرأ عبد الله تخص مع عبد الله يو عبد الله الغميدة أنا شنو تورا هذا عبد الله بندلا يو هذا عبد الله شنو ميجا سي ذكروا على من ذكروا واسمع هيك مشكل فارش داخلا فيه هذا اللي داخل فارش سكار مش جزء دلالة دلالة جزء معناه من كيد ها دوري أو خوري جزء دلالة بروزان بخبر مني عبد الله على من وتاس ليش ما تستم لمفرد بتعرف ما بينسخب لكم مركب كمعتبر سو خبر لفظ الرجل ماذا يقول معنى الرجل جزء دلالة جزء معناه من بكي ده معناه من مقصود ده دلالتهم مقصود هذا بالمركب ازاي مركب بسو خبر سو خبر بس أقول لك لفظ الرجل معنى الرجل جزء دلالة جزء معناه دلالت كيف دا دلالت كيف بجوز ده معنى مقصود بانه وصف عبد الله كي حين عالميت ده بجوز ده معنى مقصود بانه عبد دلالت كيف معنى مقصود ده مقصود ده اگر بندتا الله معنى عليك بطلع سرعي ده او سرعي سوق لحيوان ناتق ده عبد بحيوان دلالت كيف او ده ناتق شكل او ده الله كده ناتق دلالت كيف نوز بالله لكن كيف معنى خبرتك من كربوي كربوي زين بيدار كده جوز دلالات جوز ده معناه من كي وجوز ده معناه مقصود بالزوم اللي ده دلالات ده مفرش مركب واستابق البقية فاتشوا عبد الله على من داخلا فيه حالك جسمه ما تقدر مركب كده ولي ده وجد جريان بدو إعراب ورث كوا تجي جاءني عبد الله وين فعبدو ده عبدو اللي مرفوع ده فاعل ده جاء ده الله هو اللي مجرور ده مضاف اليه ده عبدو ده اعراب بيرانا لو وجد اعراب بيدي اعراب بيمرض وجد هو كلمه ده يدخل ده وصف ده مفرد ده زكاه جزرابي چې کوم ده هغه پکې نشته د مرکب کې جزرابي سو چې جز د رب دلالت په جز د معنا مقصودی معنی صحیح درته او ته هم نه کوو مفرد شو مرکب مفرد شو المفردين ده راکش کو باندې کلمه کې داخل کو لیکن چې ګورما په دې کې سو اعراب بجري او جریان د اعرابین دا دلیل دی کوم د دې سو چې دا مفرد نه دوی اعراب دي په اورش المفرد ومفرد من یو اعراب مع انه چې کوم د سمو من به اعراب دا چې کوم د شو دا په کتاب شو دی ولا فاصل جواب الفتره نه دا چې فتنی عارف بالغرض يقول انا سمعت چې جاهلي یو د نحو د غرضونو نه خبره فهذا ما خبره پټه ده لو كان الامر بالعكس لكان انسب كذا امر بالعكس ولا كان سوء انسب من الرجل بكسر تابع سوق داخلكم ها ده بكبات سوق بكبات توصلني شاب الله بكبات او توصلني شاب الرجل وقت موت ده وجود الله وجود ما انا ممكن او ده هم نه كده ما توصل ده ليش ده بدك تصبرون شيء المفروض ده كده تدهم خير الكبير راب الزمان لسه سكر وقال انا بدي وي اصل ده جسم انسان شو ده اللي خلقنا كيف امر بالعكس في المدير بالخوف سمعت الرجل صحيح ها عبد الله مركب صحيح له تم فرد ده او وقيل أبيه مسلم الرجل مسلم الرجل بكيسه ها الأمر بالعكس لكن داخله ده خارج ده كم خارج داخله ده بدل ده
وإذا سوق كنا ندى فرنا بفتنا عارف لغاية من النحو لو كان الأمر ولي سكت نحو كي اعتبار شارع الفاظ الفاظ بلحاظ عن عبد الداجريان الإعرابين الدليل اللي جدا يوم المرة وعبد الله بن مداخل ودو باسك ولي وش مدوري نحن نتجانا باسك الفاظ صبي أو ده لفظ بلحاظ من عبد الله البكري وده تسمي داخله أو الرجل يوكل بكار جدا سكي بكار عبد الله هو باسك ده تويد جيران الإعرابين أو بقى الرجل يعرب ده كتودي يوده ما قبل كسر جاء داخله مش كم تخارجه على داخلها او كم تخارجه او زمان الدليل سره وش الصوت من نحو غرس قوي وبقى دي امر دي بالعكس لكن ده بيا من جواب شاطر جميل ده تسمع بفكر جيد الغرس لفظ ده واللفظ من حيث اللفظ لنا لفظ من حيث المعنى سره ومعناه بالكل له هنا ده لهذا شجع هذا في كل ولا بلش على شيء كده تشوف ما تبصير عشان وما أورده صاحب المفسر في تعريف الكلمة حيث قال هي اللفظة الدالة على أنه ومثل عبد الله لمن خرج عنه فإنه لا يقال ده هنا الوريد أو ده قصدي اليوم مذهبت صاحبت كافيه شو بقى كده اليوم مذهبت تشرب ده مذهب تشرب كافيه ولا سوق دنكو عبد الله دنكو الرجل يمشي الدوي كم امر بالعكس شيء الخبر ده بالكل معكوس مذهب شو او درجه كم ده سوق وص صاحبت مفصل ده مذهب يعني نعم زمان كنا بس قرأ ويو خبرك يا قد تمر قال شوف يو خبرك إذا لم يجلس نعم زمان بين الشاء بسورة وما أورده صاحب اليوم على كم خبرك يجد تسر يوكي متفقته نبغيت ده هذا هو شاب باش فكم خبرك يجد هذا كافي ولا زمان كذا ما هذا هو شيء اللي تسمعه كذا كذا بيا مدينة معلومية شيء جاميش كم دم بيخلو سلوها سنخ كروي سوي وسنخ سوي هذا تراولي لصاحب المفصل بتعريف الكلمات حيث قال هي اللفظة تبدأ تقضي الشيء ده تلتوي اللفظ ومزعا أغا اللفظة توه واللفظة توه معلوميك إيه شيء سو عبد الله أغا داخليك خارجي أغا لفظتون ديك اللفظتين هذا عبد الله تو تسكت داخل بقى بسكو أغلقي عبد الله هم سكي بس قائمتنا بسنين أغو موضع أغو كافي ولا مستيد أو دا سايد مفصل سوق بس دون بس اللفظات ولي بس إذا كنت بتعريف تك اللفظون وزان ما نقول اللفظة هي لفظة فلو يقول قال هي اللفظة الدالة على معنى مفرد فمثل عبد الله كده عبارة تشوفون عبد الله خرج عنه تاتوت ولد فإنه لا يقال لفظة واحدة قلت تعريف لفظة من عبد الله لفظة لك لفظتين أو الرجل قائمة بسنيون أغبك يسشو أغبك ما يعد لشدة انتزاع دوجنا أغلب لفظة واحدة ما أغبك بها قادم سلم هو يقلش لأنه أغلب بشدة من اللي يوقف لنا أغبك داخل شو أو عبد الله يسكو أغير بسكو هو شبه داخلا فيه فأخرجه بغير إفراد وبيعيو يستقل لإفراد ده شاهد منفصل اسم المفردين ده يلس لو لفظتون صرخوا ونوطوا ولي ونوطوا لكن شدة امتزاج توجينا لفظتون وتخرج ويلش ولفظتون هو نويسو وشاو ويسو لكن سنج جامي كافي ولا بمفردين سرويستو او كافي ولا ما تستوي بمفردين سرويستو لكن ده يستو ها ده يستو زكي جعل المفردين كده نجوز أو دار مسلمان من نكي أنتم كي لكن الرجل قائمة بسم كي كنكي الإفلام بيوم أنا كي رجل ببلا ما أنا كما تسوسني ما أنا يستهد لنا ومفردين سار بتشاو يسو
نو لفظتون هو نه ویسو او چا ویسو مفردین ویسو دې دغه ځای کو سره د دې اختلاف شو کنه جامي بالعكس نو ویل نو بیا دا جوړي ولو لم يخرجه يا ليت چې کته نه ویستله لفظتون چې ونه ویسو دا مفردین ځای نه ویستله بترکه فترک د قید د افراد دا قید د افراد نه لګو دا یې څه چې وباسي په دې سره وباسي کله قید نه لګل لکان امصب بما عرفت چې ماده د نحو غرض سره هغه لفظ من هاي بیا موږ در جواب ورکونا دا هغه مذهب ټیک دی ولې ټیک دی ها چې لفظ من حيث لفظ مقصود نه لفظ من حيث څه واعلم ان الوضع دا شو بل قصه ته ورکړه یو خبره ته کومه زستا اے کافی ولا او د چا د بل تعریف ته ما تر مخ ته د چا وشه د چا تعریف دې ما تر مخ ته واګه ته خلم رنګ دا شي راګه کړه شابه وړي د پولیسات چینج وکړي وړي لفظ وزع لمعنى مفرد اللفظة الدالة على معنى مفرد بالوزع سؤال لا يجي چې دا وزع وي ګوره هغه دالتون ملي او وزنون دي هغه د نه مخکې تیر شي هغه ډېر لوی انسان دی ته کوم طبقین احویل څو زمخشري مفسر چې کړه خانه هغه د امامانو په درجه کې دی تاسو ګورئ په دې کتاب په اول سر کې بد دا ځای به چتو ګورئ دا ګورئ دا ځان پوهه فترتيب السلسله الطبقات المهاده من المذاهب بعد ابو الاسود هكذا يملى ويصور عيني بن معدان الفيل كان ميمون اكرم عبد الله بن اسحاق الهزرمي ابو سعد عمر الثقفي استاذ الزبوري ابو عمر بن علاء المازني او ابو عبد الرحمن خليل بن احمد بن عبد الكريم المصري او ابو بشر عمر الحارسي كان سيبوي ابو الحسن علي بن حمزه دا کسان کنه نمخ زلزل کنه ور شي دي ور سي کوه چې لګلار شي کنه نو څوک کې راشي بیا ما ته وره دا څوک کې راشي دا په درجه واري ذکر کړی دی دغه کې دغه راشي څوک زموږ شریک یا څوک راځي كم ده زمخشري؟ زمخشري ده كان ده وقت كبير له انسان اي ده بدي تشيك بس نمبر ابو القاسم جار الله محمود بن عمر بن محمد وزميل زمخشري من زمن الصوصه وقال سو اتت سيره شيء ده النحو وضبط الطبقات المعاصره ده سنه جيل صوت ولا شيء يبقى لغته امام او بیا جبه انسان دی دوی به او بیا سنا دا خبرې کوو د کتاب باندې د باسو ورته تاسو دا یا جبه دا چې موږ د ګورونه د چونو او شي بسو نو دی وځنه هغه تعریف دي څه او دا اصل کې دا تعریف ډیر مخکې شوی او دا تعریف بیا کافی ولا ګڼل دی مستوکه نجي هغه دالته ولا بیا او بالوزن ولا تاسو په وزن ولا وای وزن قسم بچا ده دلالت په درې قسم ده یو دلالت وزنی یو تبعی ده او بل نقلی ده منطق خو ویل چې وزن یو وی کنه دلالت په خپل ده نو ځکه د وزن او وزن اول ویلو به ضرورت پاتې شو دلالت بلکې چې وزن نو مخکې دلالت په خامخه چې وزن راځي کوشش بلکې یو سبب د اسباب د دلالت نو وضع ده چې وزن راځي دلالت او هغه څون کې دلالت مخکې ویلو چا او دلالت مستلزم وو دی وزن بلکې دلالت خو بدري قسمه ده یو وضعي ده بل تبعي ده بل څه ده چې دلالت دې خامخا به وضعي هروای خامخا به وضعي کله دلالت تبعي وي کله عقلي نه نو دا خو دې له مستلزمه نو د ذکر نه پس دې ته ضرورت پاتې نشو
او دا اول ذکر کړل او دا مستلزم دی له نو ځکه د دائم یو دائم تاسو څه چې جمع کوي تاسو متوتی کوي کته ګورئ تاسو وعلم ان الوضع طالب وضع د جهل نو باسا وضع چې يستلزم الدلاله نو مستلزم د چا دلاله ها څه دا قسم دلاله دلالات مطلق دلالات عام دلالات يقول يوم دلالات وزعيه يوم تبعيه وزعيه قسم او وجود قسم مستلزم لوجود دلاله اذا مقسم دلاله لان الدلاله كون الشيء بحيث يكون الشيء فمن تحقق الوزع شو وزع راشي تحقق الدلاله فبعد ذكر الوزع كافيه ولا جلاب الوزع هو ليش الوقت بعدنا شو ذكر نشاطه دلاله كل نوري بدي يقول ما بدي شيء يسكر التبت بدي فرق شو وزع هو الوقت بعدنا شو ذكر نشاطه دلاله وين فبعد ذكر الوضع لا حاجة شيء إلى ذكر الدلالة كما وقع في هذا الكتاب كثير ذكر الأخر يجي شدا مستلزم له ديلا وزن مستلزم له دلالة بس وزن دلالة ذكر ضرورت نو دلالة مستلزم وزن أركان الشتاء سقوط الجاهز رأينا جو بیا دول دلالة بس وزعوي إذا خدای بندو دلالة مستلزم وزن نه ده او دقق استعداد کوي څنګه لكن الدلاله لا تستلزم وزن وللامكان ان تكون ما تصنيف لازم ندري قسم النقلي كلام دلاله وزعي كلام دلاله تبعي كلام دلاله عقلي هو شيء بالعقل كدلاله البدايه مسنود ورا الجدار درجه وجود دلاله او كلام بالطبع كدلاله تكون من كل صدر وبعد ذكر الدلاله لابد من ذكر الوزن اذا وزن ما فكاتا او دلاله ما تدانو چې خامخا وزن نو وزن ضرورت شو كما في المفسرين مفسر ورزق الله